وهنايا البنات كنقول لكم مساء النور، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي الحبيب تكونوا بخير وعلى خير. تلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. اليوم البنات فيديو جديد ونهار جديد وروتين جديد ويوميات جديده. سمحوا لي بزاف كنبقاو نغبر عليكم. المهم نبقاو كنطلع عليكم، كنقول لكم ها انا راني بخير وعلى خير والحمد لله، راني باقا عايشه في هاد الدنيا. هادشي اللي كاين والله البنات، غير السموحات بزاف بزاف بزاف. نتوما كتعرفوا ملي ما كيكونش هكذا التفاعل، ما كتكونش كاينه المشاهده، بنادم كيجيه الاحباط، ما كيبغيش يبقى ينزل هكذا الفيديوز، ولكن كنبقاو المهم نطلل عليكم. هنا كيف ما كتشوفوا البنات نوض في الصباح بكري صراحه الله، وجمعت الدنيا. مع هاد الايامات كان عندنا واحد العرس واحد العائله والتلهيت البنات، كنا كنوجدوا هكذا الحلوى ومهم بزاف د الحاجات. صراحه ما كنبغيش البنات نهز التليفون بقى كنصور، وهذاك اللي كيبغي كاين اللي ما كيبغيش، كنتفادى البنات المشاكل. فقط كنشارك غير الفيديوهات ديالي، ولا مثلا الا خرجت هكذا الخرجات البنات وقليل في كنشارك هكذا معكم الخرجات. الصراحه الله واخا كنخرج ماشي ما كنخرجش، ولكن ما كنقدرش البنات نهز التليفون، لان اش غادي نقول لكم، العائله يعني كتكون عندي باقا صغيره وكنجر الكوتشي والتليفون، ما كنقدرش ما نقدرش الصراحه الله نهز التليفون هكذا ونبقى نتصور معكم. هادشي اللي كاين. المهم كنستسمح منكم بزاف، فهذا كنشارك معكم غير اليوميات ديالي وصافي. شحال الناس كيقولوا البنات اختينا واش شارك معنا هكذا الخرجات ديالك، شارك معنا فيك تمشي فيك هذا، ولكن البنات والله ما كنقدر، ما نكذبش لكم. نتوما كتعرفوا الراجل ديالي ما كيبغيش يعني مثلا هكذا نخرج وبقى هو يصورني ولا شي حاجه، فما كنقدرش زعما كنستسمح منكم بزاف وصافي، والله ما نقدر. المهم هنايا البنات كيف ما شفتوا كان عندي هنايا التجفيف شحال هذه الصراحه الله ما سيقت هكذا، غير كنجوز غير بالفريكونه. المهم شطبت هنايا وخملت الدار كامله البنات بالكوزينه بكل شيء، بقى لي غير التجفيف. قلت غادي نخليه هو الاخير يعني حتى العشيه ان شاء الله عاد نبدا هكذا كنجفف، وحتى تعطيتهم هنايا هكذا كيتغداو عاد حتى البنات غادي نجفف. المهم هنايا سيقت الدار كامله، نتوما كتشوفوا يعني الفيديو شارح راسو براسو ايوا صافي. هادشي اللي كاين. المهم نتوما كيفاش ماشيين، كيفاش دازت الصراحه الله العطله ديالكم؟ كازت كطير البنات ما شاء الله، هاد السيمانه هادي كازت كطير ما حسيناش بها، وراها تسالات العطله. ايوا دابا ما باقي والو ان شاء الله هكذا العطله الكبيره وصافي. هادشي اللي كاين. نتوما كيفاش يعني ماشيين، واش خرجتوا، واش المهم كنتمنى اهم حاجه كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبالصحيحه ديالكم، والله يعطيكم يا ربي الحبيب ما نويتو في خاطركم واللي سهل عليكم يا ربي الحبيب. هادشي اللي كاين. المهم هنايا دوزت هاد المثال البنات، عطيتها واحد الحكه فعلا تركه، واخا صراحه الله رشات البنات هنا كضرب فيها القايله، فيما كنغسلها كنطيحها، هانتوما طيحتها وهرستها يعني طرطقت وصافي، خصني نحيدها من هنا وصافي والله الا. ايوا هادشي اللي كاين. المهم غادي ندير واحد السياقه مع كانوا هنايا هاد المهم الترابه البنات كانت تجمع عليا هنايا. ايوا صافي قلت ضروري خصني نسيق ونكب الماء، يعني ضروري الكبان د الماء هو اللي غادي يبرد لي الخاطر، اما غير باش تشطب هكذا وتجوز بالفريغونه الصراحه الله ما كيعطيش. صافي يا بنات قلت لكم عطيتها واحد الحكه، اش غادي نقول لكم، بردت فيها الغدايا ديالي. هنا جبت ديك الماطل كان عندي في هذاك كنهرق شويه عليه هاد العصير وبحال اللي بقى يعني المهم بالطوابع، جبته هنايا طلقته هنايا وحكيته هنا مزيان بالصابون والليخيه، وديته حاشاكم من الطواليط هكذا شللته مزيان البنات وخليته هكذا كينشف. ومن بعد البنات عرفتي مسحت هاد الحواشي هكذا السرج، مسحت ديك الحواشي هكذا الطراسه، لان الغبره البنات يعني ملي كيسخن هكذا الحال يعني كيبقى يتجمع هكذا الغبره، ضروري خصك يعني نهار يومين يعني 3 ايام خصك تسيق. الصراحه كنعكز البنات نبقى نسيق دابا ساعه، مع عرفتي عندي التجفيف بزاف بزاف، يعني ملي كنبدا في العشيه كنساليه، يعني المهم كنبدا في العشيه خصني نساليه حتى لين المغرب. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم حكيت هاد الجهه هادي البنات وعطيتها واحد التكريطه فعلا تركه، ودوزتها هكذا عليها. بواحد التجفيفه كيف ما كتشوفوا باش ما كيبقاوش ديك الطوابع هكذا د الماء. ومن بعد البنات رجعت لهاد الاتجاه. شوفوا يا البنات شنو التراب كيتجمع ليه هنايا. انتم كتعرفوا الحالة ديال الجبل هي هذه، ما عندي ما نعدل. وهنا شي حاجة كان كيقول لي العائل ديالي يوصف مع، المهم والله ما بقيت عاقلة الصراحة. الله دزت لهاد الاتجاه هذا عاوتاني، يعني كررت داك التراب مزيان، كبيت عليه الماء في المجري حتى دمشى مزيان. عاد عملت هنايا الصابون عاوتاني والليخيه، ضروري مساند الرسمي يعني الصابون والليخيه، وحكيت مزيان البنات. وغادي نجيب الماء صافي. انا البنات الدوتشا ولا الطواليط، المهم كل واحد شنو كيسمي، كاين اللي كيقول بيت الماء، كاين اللي كيقول طواليط، كاين اللي كيقول دوتشا. عندي على برا الصراحة الله، يعني كتكون مكرفصه هكذا في الشتوى. ايوا ولكن دابا يعني بنادم كيتاقلم مع الجو صافي، يعني تانستي صافي. ايوا هادشي اللي كاين. كنقول حتى ان شاء الله الا ميسهل الله يا ربي الحبيب غادي نشد هاد الدراسة ونفتح الباب د الدوتشا فين عندي lavadora ان شاء الله الا كتب الله وبغى الله. هادشي اللي كاين. المهم كنتمنى البنات اللي وصل معايا حتى لهنا ما ينساش يبارطاجي الفيديو مع الاهل والاصدقاء والاحباب، وما تنساوش ديك ال commentaire المزيون بحالكم. وإلا عجبكم الفيديو تكملوه من الاول حتى الاخير. وهادشي اللي كاين. المهم هنايا كيف ما كتشوفوا البنات بديت هنايا يعني تقريبا على ينسالي صافي، كررت داكشي كامل جففت البنات. وقبل البنات ما نبدا نجفف كنت عجنت هنايا الرغايف الصراحة الله صافي. كنت عملت هنايا شوية د الطحين د الزراع، شوية د المهم الزراعة البنات انا كنعملو بالنخاله ديالو بكلشي، ديك النخاله اللي كتكون الرقيقة بالحق ماشي ديك الغليطه صافي. هادشي اللي كاين. وكنعجن العجينة د الرغايف ولا مسمن عادي البنات، وخليتها كترتاح. وهنايا دوزت البنات باش نشكل الصراحة، وكنت صافي تسهطت البنات، عرفتي ما بقيتش قادرة نوقف على رجلي صافي. كخصني غير نكمل صراحة، كنت عجنتهم وندمت. ايوا هادشي اللي كاين. المهم هنايا صبرت قلت ارا نعدلو باش نفطروا هكذا بيهم. ايوا هادشي اللي كاين. المهم هنايا كيف ما شفتوا وجدتهم صافي. وهنايا كنعمل لهم هنايا السميده الصراحة. ملي كتعجنوا البنات الرغايف وكتخليوهم هكذا يرتاحوا، ضروري تعجنوهم في الصباح ولا تخليهم هكذا تعجنوهم بالليل وتخليهم يباتوا. انا غالبا البنات كنعجنهم هكذا بالليل وكنخليهم في الصباح، كنوض نعدلهم كيجيو هكذاك ساهلين وكيجيو مطلوقين البنات. وخصوصا الا كتعمل فيهم هكذا الطحين الزرع وما تعملوهمش خفيفين، كتعملوهم هكذا واقفين صافي، كيتمشاو بوحديتهم. هانتوما كتشوفوا ما كيتلصقوا ما حتى شي حاجة، وكيجيو واحد الرغايف البنات هشاشين فتيين، ماشي من ديك الرغايف البنات اللي كيجيو ديك الرغايف اللي كيجيو هكذا معاودين نتينا كتجبد وهما كيجبد، لا كيجيو الصراحة الله هشاشين. وكاين اللي كيعمل معاهم الفينو. المهم كل واحدة البنات والطريقة ديالو. انا بيدي بعد ساعات مني ما كان نبغيش هكذا نعمل فيهم هكذا الطحين الزرع، كنعمل فيهم الطحين غير واحد شوية هكذا د الفينو. هادشي اللي كاين وصافي. انا الفينو البنات كيعجبني بزاف في الملوي. وصافي البنات هنايا كيف ما كتشوفوا من بعد ما غادي نكمل ان شاء الله هنايا هانتوما ساليتم صافي. غادي نخلي اللي غادي نعملو به هكذا الميريندا، فطروا به ان شاء الله، فطروا به هو هذاك، واللي باقي غادي نعملو هكذا في الفريغو. ملي نبغيهم البنات نجبدهم ضروري. انا وليداتي الصراحة كيحماقوا على شي حاجة اسمها الرغايف. هادو دابا البنات ما غاديش يدوزوا لي والو، يعني شي يومين هكذا حتى كتجبروهم تسالاو صافي. كنتمنى البنات يعجبكم الفيديو، نكون خفيفة وظريفه على قلوبكم، وكنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم وعلى الدعم ديالكم. الله يكبر بكم كيف ما كتكبروا بيا وكتجيو لعندي، الله يكبر بكم وبسلامه عليكم.